العشر الأخيرة من رمضان فيها فضل عظيم، لأن النبي صلى الله عليه وسلم كان يخصها بالاعتكاف ويخصها بالقيام كل الليل ويوقظ أهله فيها، وفيها ليلة القدر التي هي خير من 1000 شهر، فلا ينبغي للإنسان أن يضيعها بالتجول في الأسواق هنا وهناك أو بالسهر في البيوت فيفوته في ذلك خير كثير. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يعتكف أول الشهر 10 الأول منه، ثم اعتكف 10 الأوسط لرجاء ليلة القدر، ثم قيل له إنها في 10 الأواخر، فصار يعتكف 10 الأواخر رجاء لهذه الليلة العظيمة. وإني أحث إخواني على اغتنام الصلاة فيها مع الإمام، وألا ينصرفوا حتى ينتهي الإمام من صلاته، لأنه بذلك يكتب لهم قيام ليلة. والناس في مكة يصلون أول الليل بإمام وآخر الليل بإمام، والإمام الذي يصلون به في أول الليل يوتر، ويكون من الناس من يحب أن يصلي قيام الليل في آخر الليل مع الإمام الثاني، فإذا أوتر مع الإمام الأول فإنه إذا سلم الإمام أتى بركعة ليكون الوتر شفعا، ولا حرج عليه في ذلك، فإن هذا نظير صلاة المقيم خلف الإمام المسافر. إذا سلم الإمام المسافر من الركعتين قام فصلى ما بقي. هكذا هذا الرجل الذي دخل مع الإمام الأول الذي يوتر أول الليل وهو يريد أن يقوم مع الإمام الثاني الذي يقوم آخر الليل، فإنه ينوي إذا قام الإمام الأول إلى الركعة الأخيرة الوتر ينوي أنه يريدها شفعا فيصليها ركعتين ليكون إيتاره مع الإمام الثاني في آخر الليل.